انا خدمتي تحطني مع اشكال وانواع المجتمع الكل. يطلعوا معايا نساء كي تسمعهم كيفاش يحكيوا على رجالهم تقول شنو هي هالرجال هذه، قالك ما يبيجوش معاهم. ايه الرجال نعانيو نحن، لا سكر لا tension لا كوليسترول، اما في النهار نوع وفي الليل زنزانة. لازم تكون بنات السنة وفيها توا ثقة وخلوق طلع بي عليك كثارة ما عنديش ولاي ما فما شيء تتابع. باش بيهم الرجال هزين والعين هذا الكل. الرجال توا ما عادش يحبوا على العرس. قول لها تعرف chérie ton parfum يفكرني ياسر في البارفان تاع سكرتيرتي. هو الياس كان يشد عليك، هو راجلك راجلك. خمس كلام تحكي بيا en plus فلوسي كاش. انا ما لقيتش شكون اللي يقدرها ال princesse. نجيب فيهم استخدم بالحق. شكون هذا؟ راجل شو انا نحب نفهم حاجة، البنات كي تخرج مع برشا اولاد تولي في facile البنات، par contre الاولاد يعملوا هكا يخرجوا يحربوها الدنيا وما يكلمهم حتى حد. franchement البناية مظلومة. خارجه اليوم. قول سامر انا ما عادش نعطيك الفتحة الكاس. Come here. You are such a bastard. I can't believe it. سكت لساني، هو ضربني بسكينة. ضربك؟ طيحنا قدرك؟ شنو تعودها من خلال فتحك من بعضك d'accord OK؟ لو انت هد عليها كيك. بيتك في فرشك مع شكون هذيا؟ على خير. تعرفنيش كيفاش عايشة. يا بارسا كيفاش توانسة عايشين؟ كان تعرف التوانسة كيفاه عايشين تقول ترجع منين جيت.